ونتائجها باذن الله من اول استعمال، وانت اللي هتلاحظي الفرق بنفسك وهترجعي تقولي لي. انت عارفه ان انت ممكن تعملي تفتيح وتبييض لرقبتك وركبك واكواعك من اول استخدام؟ والله مش بفتكس والله، من اول استخدام هتديكي نتيجه فوريه، تفتيح فوري. عندك بقع، عندك تسبغات، ركبك مش احسن حاجه، الكيعان شكلها مش زي ما انت حابه، كل ده هقدرلك عليه من اول استعمال. ازاي يا سماح؟ تعالي وانا اقول لك. بس هي استني، صليتي على سيدنا النبي؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هتجيبي معلقه حليب بودر، تمام، عليهم كمان معلقه زبادي. حطينا الحليب على الزبادي خلاص، هنزيد عليهم معلقه نشا. ولما تعملي كل المكونات دي، ضيفي لي معلقتين كبار من الطحينه. عجني المكونات دي كويس قوي، لو لقيتيها تقيله معاكي تقدري تضيفي عليها ميه ورد. عملتي كده خلاص، سيبيها 10 دقايق. بعد ما تسيبيها 10 دقايق، افردي لي على منطقه رقبتك دي وعلى ركبك وعلى اكواعك وعلى اماكن بوست القدم. سيبيها تلت ساعه. بعد ما تسيبيها تلت ساعه اشطفي ورطبي. عملتي كده يا سماح وما عملتش نتيجه، اكيد ما بتقشريش. خطوه التقشير مهمه في تفتيح الاماكن الغامقه في الجسم. بس كده، مفيش اسهل من الوصفه اللي انا اديتها لك دي. بصي معاكي الفيديو، بتمنى يكون الفيديو عجبك. يا ريت بقى لو الفيديو عجبك ما تنسينيش لايك وشير وسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.